صغيرة معلومة وشعار احنا حاضرين معنا على كل. هي قصيدة يعني تكاد تكون وثيقة تاريخية يرجع إليها المؤرخين كما أشار الأستاذ في تدوين الكثير من الأحداث التي اعتمدوا عليها من خلال هذه القصيدة العصماء الطويلة كما أشارت سيدتي الفاضلة التي تتجاوز 99 بيت كما يعرف الأساتذة الكرام والفنانين الموجودين معنا في القاعة. أنا رايح يعني ما نطولش عليكم نلقى القصيدة على خاطر لو كان نلقوها كاع من نحن يعني احتلنا نحن كامل الوقت، ولكن سأختصر بفضل هذه الوجوه المنيرة والفنانين والأساتذة والسادة الكرام الموجودين معنا. سبق لنا في حصص إذاعية وفي حصص تلفزية أننا كان لنا الشرف أن نلقينا هذه القصيدة كاملة وسنلقيها في مناسبات أخرى ربما آتية. اليوم يعني نقتصر على أهم ما ورد في هذه القصيدة فقط. أشير كما يعرف المختصين في هذا المجال أن هذه القصيدة عندها يعني عدة روايات بليزيور فيرسيون، كان اللي هو قصة مزغرة، كان اللي هو معركة مزغرة، ولكن أنا عندنا مجموعة من بليزيور فيرسيون اعتمدنا على الوثيقة الرسمية ربما يوفق الاستشهادات في هذه الوثيقة تاع قصيدة اعتمدنا على إذا كان أنا ربما غلطت ولا ربما هذا مشي مني أنا ولكن من عدة الروايات التي اعتمدت. المهم الفنانين هنا والأساتذة راهم يعرفوا أحسن مني. ما نطولش عليكم القصيدة طويلة، سنقتصر على مجموعة من المقاطع وإن شاء الله نكون في المستوى. وقبل ما نبدأ يعني نستأذن ونطلب الإذن من يعني مولاها سيدي الخير مخلوف ربما يسمح لنا إذا كان ربما غلطنا ولا في حقي، لأن لكل واحد نعطوا حقه. احنا ما نتجاوزوش ولكن راهو نجتهد هو للمجتهد كما يقولوا أجران للمجتهد إلى يعني أصاب أجر وإلى أخطأ أجر واحد. أنا سأحاول إذا كان أخطأت سمحوا لي. بسم الله الرحمن الرحيم. قصة من الزغران معلومة معروفة بهذا العنوان. يقول سيدي الأخضر المخلوف في هذه القصيدة الكبيرة العظيمة المباركة، يقول: يا فارس من تم جيت اليوم، عيد أخبار الصح معلومة، يا عجلان ريض الملجوم، ريض جنود الشول ملمومة، يا سايني على طراد الروم، قصة من الزغران معلومة. إلى أن ينتقل إلى مقطع آخر فيقول خطر قصيدة طويلة، يقول: احتاطوا بالأمير شنضادوش، بالشلية والقوس والبطاش، يتنادوا ويتخلفوا بجيوش، جيش الكونت الكافر الغشاش، يلقطوا سيد البر والببوش، ما خلوا فوق الوساط حشاش. ارفع راسك ارفع راسك يا علي المفهوم، يا سيد الحسنين وفاطمة، شوفوا بلادنا شوفوا بلادنا كي راهي اليوم تسبيها الكفار الظالمة، يا سيدي على طراد الروم، قصة من الزغران معلومة. ما ذاحوا بالصوت لا شطنا من زيدور الوادف كان، قطعوا سيق وتوجهوا لهنا، زادوا بالحركة من الزغران، اركب فارس اركب فارس سابق ودانا، بالتعريف بشر السلطان، اركب فارس سابق ودانا، بالتعريف بشر السلطان. البارح يقول جات الروم، يا فرساني غاولوا يا فرساني غاولوا انتوما، بإذن الله الواحد القيوم، تمسى بيت الكفر مهدومة، يا سايني عنطرة الروم، قصة من الزغران معلومة. جاو شيوخ سويد للسلطان وفيهم أبو بكر ومحمد، قالوا له يا أمر لا تليان، لا دين إلا دين محمد، انشرح سلطاننا وزيان، جاتوا قوم زاهية ترعد، من بني راشد وآل سويد، من بني راشد وآل سويد، وقراصين النطح عبد الواد، يا مغراوة تحزموا للكيد، منكم خلفة سلاطين وجواد، يا تيجان الحرب ليس بعيد، من مات اسكن جنة الميعاد.
من مات سكنتن في الميعاد. باتوا الكفار حال من النوم، باتوا الكفار حال من النوم، ومزامير الكونت مغمومة. جيش بلا سلطان غيرهم، ذاقت به جناح معدومة. يا سيني عم تراد الروم، قصت من الزغران معلومة. عند طلوع الفجر، عند طلوع الفجر حل الكار، وارتاحوا بفضايل الجمعة. عند طلوع الفجر حل الكار، وترحبوا بفضايل الجمعة. ليهم جيش غزير كالزخار، واحتل الميدان بسرعة. جيش الكفر أضحى عليها عسار، من يغنيها الصور للمنعة. فيهم قوت الهند والمسموم، لاحت ليه فرايس ملجومة. الميت الميت منا مسا مرحوم، وعمار الكفار مذمومة. يا سيني عنطرة الروم، قصت من الزغران معلومة. ولا الميت في البطاح فراش، تمشي الخلق على سبيب الخيل. بيضة وبيض لون وصف الشاش، زرقة وزرق لون وصف النيل. دهمة ودهم لون سود حباش، خضرة وخضر لون شبه فسيل. حزناهم للصور، حزناهم للصور ذاك اليوم. 9000 بقات مغنومة من حيط الدشرة لحوض الدوم. 9000 مسات محكومة. يا سيني عنطرة الروم، قصة من الزغران معلومة. طلع للفرقاس يوم مات، طلع للفرقاس يوم مات. في المغرب أهل الخزير دموه، حلف حلف لهم سلطاننا بثبات. شيب النار مخرج بدوه، احتاطوا بالفاس والمسحات. لحقوا بدنه مخرج جابوه، يضحى قوت معاشهم زقوم، يضحى قوت معاشهم زقوم. وروى والحنظل بعطي بالماء، اقتلنا من كان قايدهم. وصحابه كثرة بقاو تما. يا سيني على طراد الروم، قصة من الزغران معلومة. طلع على الكفار يوم السبت، طلع على روحوا لمقطع آخر. اللي حضروا جاهدوا ومشاو، اللي حضروا جاهدوا ومشاو. والبعض من الناس ما حضروش، واللي طاحوا في الحفير بقاو. كثرة ذوق الناس ما صبروش، واللي جاوا الصبح يتمشاو. ما صابوا في السوق ما يشروش. الأمير حسن يوم الزغران، الأمير حسن يوم الزغران. خلف الطار ما العدو تحقيق، رجع للبهجة روضة البلدان. بغنايم شتا ونصر البيك، ادعوا له يا ناس بالغفران، ادعوا له يا ناس بالغفران. يجعل له ربي سالك الطريق، الله يرحم قايد البيت، الله يرحم قايد ذو البيات. لك حلوس مباباه عبد الله المشهور، اسمه من الفايات مغراوي، جد رسول الله، وامه من بيت المحسنات اليعقوبة لالا كلها. الله يرحم ناسخ المنظوم، الله يرحم ناسخ المنظوم. والقاري والحافظ وديما، يرحم ناسه من خيار القوم. خير الدين وسيلة الرحمة. يا سيني على تراب الروم، قصة من الزغران معلومات. بارك الله فيكم.